اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء والأرض كانت وردة في السماء فإذا انشقت السماء وردة فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه
جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق فكانت متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام الله أكبر
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك فاغفر لي الصلاة والسلام عليك يا سيدنا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكاذبين فانصرنا على القوم الساحرين فانصرنا على القوم المنافقين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا
قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما۔ اے کریم اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کا صدقہ ہماری اس سائے کو قبول فرما۔ اے کریم اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کا صدقہ ہمارے مرشدان کریم کی خیر فرما۔ اے کریم دربار علی عرگاشی کی خیر فرما۔ اے کریم قبلہ صاحب کی خیر فرما۔ آپ کو حاسدین کے حسد سے نظر بد سے محفوظ فرما۔ اے کریم قبلہ سبحان صاحب کی خیر فرما۔ اے کریم پورے عالمی اسلام کی خیر فرما۔ اے کریم ہمارے پیارے ملک پاکستان کی خیر فرما۔ اے کریم اہل محلہ پر کرم فرما۔ اے کریم اپنی ساری مخلوق پر کرم فرما۔ اے کریم اس وبا کو ہم سب سے دور فرما۔ اے کریم اپنی ساری مخلوق پر کرم فرما۔ اے کریم جو بے اولاد ہیں ان کو ساری اولاد عطا فرما۔ اے کریم جو بے روزگار ہیں ان کو بہتر روزگار عطا فرما۔ اے کریم ہم سب کو ایمان کی دولت عطا فرما۔ اے کریم ہم کو اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کا صدقہ سیدہ طیبہ طاہرہ سلام اللہ علیہا کا صدقہ سب کو مدینہ المنورہ کی حاضری عطا فرما۔ اے کریم مکہ المکرمہ کی حاضری عطا فرما۔ اے کریم اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کا صدقہ ہم کو ان فتنوں سے محفوظ فرما۔ ہم کو ایمان پر استقامت عطا فرما۔ ہم کو آنے والی آفات و بلیات سے محفوظ فرما۔ اے کریم اپنی ساری مخلوق پر کرم فرما۔ سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔